زعم بعض الناس أن السفر بزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم لا يجوز، واستدلوا هؤلاء الناس بهذا الحديث الذي رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام، ومسجد هذا، ومسجد الأقصى. مسجد هذا معنى مسجد النبوي. فنحن نجيب، وأنا أسأل لهؤلاء الناس الذين يستدلون بهذا الحديث: هل هم يعملون بهذا الحديث أم لا؟ أنا أسأل: هل هؤلاء الناس يسافرون لطلب العلم أم لا؟ هل هم يشدون الرحال للتبليغ أم لا؟ هل هم يسافرون للتجارة أم لا؟ هل تسافر المرأة لزيارة أبويها أم لا؟ طبعا الجواب في نعم. فما معنى هذا الحديث الذي هم استدلوا حينما لا يعملون ويسافرون بأسفار آخر؟ فما معنى حديث شد الرحال؟ فيا عباد الله، افهموا وركزوا الأنظار على هذا الحديث. معنى هذا الحديث: فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام، ومسجد النبوي، ومسجد الأقصى. معنى هذه الأماكن، هذه المساجد عظيمة جدا، وفضل هذه المساجد وصل إلى الذروة، إلى العليا. فلذا قال عليه الصلاة والسلام: سافروا إلى هذه المساجد. فالآن ننظر: هل الرحبة المنيفة، البقعة الشريفة، الروضة الميمونة أفضل من هؤلاء المساجد أم لا؟ فهذه عقيدتنا الذي كتب الشيخ خليل أحمد السهارنفوري رحمه الله في كتابه المهند على المفند. فقال: عقيدتنا أن بقعة الشريفة، الرحبة المنيفة أفضل من جميع أماكن، حتى الكعبة والعرش والكرسي. فعندما نرى أن الفضيلة أكثر في زيارة قبر النبي عليه الصلاة والسلام، فثبت أن زيارة قبر النبي عليه الصلاة والسلام يجوز، بل أقول فالأولى ثم الأولى ثم الأولى يجوز، كما جاز في زيارة هذه المساجد. فنسأل الله تعالى أن يشرح صدورنا لفهم الدين، وأن يشرح صدورنا لفهم الأحاديث، لفهم القرآن، لفهم السنة. ونسأل الله تعالى أن يرزقنا حسن الأدب بجوار النبي صلى الله عليه وسلم وبقبره عليه الصلاة والسلام.